ملكة ألمانيا وإمبراطورة أوروبا وأقوى امرأة في العالم أو الأقوى على الإطلاق في تاريخ الاتحاد الأوروبي. ألقاب حظيت بها أنجيلا ميركل في واجهات الصحف العالمية التي طالما غازلت أول سيدة تنتخب مستشارة لألمانيا بمسيرة 16 عاماً. اعتلت فيها الزعيمة إنجي كرسي الحكم من بوابة صناديق الانتخاب، وبالطبع تخرج اليوم من الباب نفسه بملء إرادتها. أن تولد لأسرة مطاردة لأنك متدين في مجتمع شيوعي ملحد وتقضي سن المراهقة بعيداً تماماً عن كل مظاهر الرفاهية تخالف شغفك العلمي فتدرس الفيزياء بدلاً من الأدب الإنجليزي. في سنوات الدراسة تعمل نادلاً في حانة بأجر $16 في الشهر، وبعد التخرج تعيش ثلثي شبابك في لباس واحد وقصة شعر قصيرة يمل منها كل زملائك، وبعد هذا كله تدخل دوامة السياسة من طريق شائك جداً وتخرج منها داهية القارة العجوز ومنقذها من أشد الأزمات. يحدث هذا كثيراً في أعمال هوليوود الأسطورية، وفي الواقع حدث حرفياً مع أنجيلا ميركل. في يوم صيفي عام 1954 ولدت أنجيلا في مدينة هامبورغ. والدها قس لوثري يدعى هورست كاسنر، ينحدر من برلين، وأمها هيرلاند مدرسة للغة الإنجليزية واللاتينية. أنجبت بعد ابنتها البكر إنجي ابنين هما ماركوس وإيرين كاسنر، وارتبط اسم الأسرة بأنجيلا في طفولتها فلقبت بين أقرانها بكاسي. في ظروف استثنائية مثيرة نشأت كاسي، ففي الوقت الذي فر فيه نحو 1,000,000 ألماني من شرق البلاد إلى غربها اختار والدها الهجرة العكسية باتجاه الشرق الشيوعي القاتم كما كان يوصف آنذاك بعد أسابيع من ولادتها امتثالاً لأمر الكنيسة اللوثرية. في ضواحي تمبلن شمال برلين ترعرعت أنجيلا في مسكن يفتقر إلى مقومات الحياة الطبيعية. عانت الطفلة كاسي الأمرين، فاضطرت إلى إخفاء عمل والدها القس وإخبار الناس بأنها ابنة سائق. وعلى النقيض من عوام الطلاب كان عليها أن تكون متفوقة فوق العادة كي يسمح لها بدخول الجامعة. وعلى الرغم من تجاوزها كل العوائق حرمها والدها أن تصبح معلمة للغة الإنجليزية، فاختارت دراسة الفيزياء في جامعة لايبزيغ لأن الحكومة الشيوعية كانت تتدخل في كل شيء باستثناء قوانين الطبيعة مثل ما تقول ميركل في مذكراتها. هناك بدأت تستمتع بحياة الطلاب خارج صندوق الأسرة المتدينة، لكنها حافظت على كل مظاهر المرأة العصامية طوال حياتها. عملت الفتاة القادمة من برلين نادلة في حانة، وكانت تحصل على أجر يراوح بين 20 و30 فننجان عن كل مشروب تبيعه، وهو ما ساعدها على دفع إيجار المنزل حسب ما تتحدث بفخر في سيرتها. عام 1977 دخلت إنجي الحياة الزوجية مبكراً مع زميل دراسة يدعى أولريخ ميركل، وانفصل بعد 4 سنوات، لكنها احتفظت بلقب أسرته حتى بعد أن تزوجت أستاذها الجامعي والمشرفة على رسالتها للدكتوراه في جامعة برلين الشرقية البروفيسور يواخيم زاور. دخلت إنجي العمل الأكاديمي باحثة في كيمياء الكم في أكاديمية شرق برلين، ولم تفكر قط في دخول الحياة السياسية في ظل الشيوعية. Für die Freiheit zu kämpfen, immer wieder große Veränderungen ermöglicht hat. Und so ist eben der 9. November. Astonishing news from East Germany, where the East German authorities have said in essence that the Berlin Wall doesn't mean anything anymore. تغير كل شيء بعد سقوط حائط برلين في عام 1989. انضمت إلى حزب الاتحاد الديمقراطي المسيحي قبل شهرين من توحيد ألمانيا. لم تكن الأبواب موصدة أمام الأربعينية الطموح لدخول عالم السياسة، لكن صعودها لقمة الحزب مر بتحديات كبيرة متوقعة وغير متوقعة. فهدم جدار برلين لم يصلح سريعاً ما أفسده انقسام مجتمعي عمره 4 عقود. لذا كان ينظر إلى ميركل على أنها نموذج للشذوذ السياسي بين القادة الألمان، لا لشيء يتعلق بأدائها المهني، بل لأنها امرأة مطلقة تزوجت مرة ثانية وعالمة كيمياء، والأهم أنها تصنف بما اصطلح عليه آنذاك أوسي، أي منتج من ألمانيا الشرقية.
لكن ميركل التي خبرت تجربة الاستبداد في سنوات الشيوعية العجاف عرفت كيف تصعد قمة الهرم سريعة. بعد عام واحد من دخول الحزب عينت وزيرة لشؤون المرأة والشباب ثم وزيرة للبيئة والسلامة النووية، وأصبحت زعيمة للحزب الديمقراطي المسيحي. وفي عام 2002 أخفقت أولى محاولاتها لانتزاع منصب المستشارة على إثر خسارتها الانتخابات في مواجهة إدمون ستويبر. حينها ظن الكثيرون ولا سيما في حزبها أنها صغيرة جدا وشرقية جدا وأنثى أكثر مما ينبغي على حد تعبير إحدى الصحف. لكن هل انتهى كل شيء؟ Land ist kälter geworden. Rot-grüne Politik hat Land und Menschen gespalten. Und deshalb müssen wir sagen, die Bilanz ist eine katastrophale. صنع عام 2005 اللحظة الفارقة في مسيرة إنجي، إذ حققت النصر الانتخابي بفرق ضئيل على المستشار جيرهارد شرويدر بعد التحالف بين حزبها والحزب الاجتماعي الديمقراطي. So wahr mir Gott helfe. ودخلت التاريخ أول سيدة مستشارة في ألمانيا وأول مواطنة من القسم الشرقي تقود البلاد بعد الوحدة. Sondern wir können ihn wenden hin zu einer besseren Zukunft. Und deshalb setzt unser Programm ganz klare Prioritäten, also ganz klare Schwerpunkte. تسلمت السلطة في أجواء سياسية واقتصادية غير مبشرة. 5 ملايين ألماني عاطل عن العمل، و94 مليار دولار عجز في الميزانية بنسبة تتجاوز المعايير الأوروبية. شخصت إنجي العلة وعرفت أن كسب ود الألمان لا يكون بالشعارات الشعبوية والخطابات المكررة ولا بتجييش الإعلام للترويج لإنجازات وهمية، بل يكمن في ثالوث الاقتصاد والبطالة وتصفير المشكلات، وهو ما وعدت به في برنامجها الانتخابي. عالمة الفيزياء أدركت أن كل تأثير جيد في ميدان الأرقام والإحصاءات له رد فعل متساو في المقدار في صناديق الانتخاب. وهكذا حافظت على ثقة الألمان في 4 دورات انتخابية متتالية حتى عام 2017. قلبت أنجيلا السياسة المالية والاقتصادية لألمانيا والاتحاد الأوروبي رأساً على عقب منذ انتخابها، معلنة أن ألمانيا قبل ميركل ليست كما بعدها. وفي 16 عاماً لم يعد أحد من الحلفاء أو الخصوم يجرؤ على وصف ألمانيا برجل أوروبا المريض أو على التشكيك في القيادة السياسية والمالية والاقتصادية. في تمرد على قانون عمره 50 عاماً ألغت أنجيلا التجنيد الإجباري في عام 2011 في خطة لبناء جيش محترف. ليس هذا فحسب، ففي محاولة لدعم الأسر ومساعدة الآباء على تربية أطفالهم أقرت حكومة ميركل قانون استحقاق الوالدين. فلو أصبحت مواطناً ألمانياً ذات يوم فستحصل أنت وزوجك عندما ترزقان بطفل على إجازة تصل إلى 14 شهرا، وسيمنح كلاكما 67% من المعاش الشهري خلال تلك المدة. أما في الجانب الاقتصادي فطبقت ميركل سياسات أدت إلى ما يشبه الثورة، إذ رفعت الحد الأدنى للأجور إلى 8.5 يورو في الساعة الواحدة، وفي وقت تحتاج فيه البلاد إلى كل يورو للتخلص من الركود خفضت ميركل ضرائب الشركات من 25 إلى 12.5%، وذلك ما أنعش الشركات المتوسطة والصغيرة التي تكون عمود اقتصاد البلاد، وجعل ألمانيا إحدى أبرز وجهات المستثمرين الأجانب. وخلال عامين فقط تراجع عجز الميزانية من 94 مليار دولار في 2005 إلى 9 مليارات دولار في 2007. كل شيء كان يسير نحو الأفضل حتى خريف 2008 عندما أعلن بنك الاستثمار الأمريكي إفلاسه، وبدأت أزمة مالية نشرت الرعب في العالم كله. اضطرت ميركل إلى إقرار خطتين متوازيتين ساعدتا ألمانيا على أن تكون أول الناهضين، وجعلتها الاستثناء الوحيد بين الدول السبع الكبرى بعدم ارتفاع معدل البطالة. الخطة الأولى كانت حزمة إنقاذ للمصارف الألمانية بقيمة 500 مليار يورو، والثانية برنامج يقوم على تقصير ساعات العمل وخفض المعاشات. فبدل أن تطرد الشركات نصف موظفيها لتوفير معاشاتهم ستجعلهم يعملون نصف يوم ويأخذون نصف مستحقاتهم،
على أن تتكفل الحكومة بتعويضهم عن هذا النقص، وبالفعل خرجت ألمانيا أقوى بكثير، وحقق الاقتصاد أعلى وتيرة نمو منذ توحيد الألمانيتين في وقت كانت فيه أوروبا غارقة في الديون. في عام 2010 تجددت متاعب أنجيلا. أزمة تهز منطقة اليورو ظهرت في اليونان وامتدت إلى عدة دول أخرى. Europa scheitert, wenn der Euro scheitert. Scheitert der Euro, scheitert Europa. Scheitert der Euro, scheitert Europa. كالعادة أخرجت إنجي أفكارها من القمقم ضمن استراتيجية الحفاظ على اليورو، وأقرت خطة لإنقاذ العملة الأوروبية بقيمة 110 مليارات يورو تقوم على مساعدة الدول المتضررة مقابل دفعها إلى اتخاذ تدابير تقشفية قاسية تشمل زيادة ساعات العمل ورفع سن التقاعد، وهو ما جعلها عرضة لانتقادات شعبية شديدة في اليونان وإسبانيا، وصلت إلى حد تشبيهها بهتلر. ومع هذا كله يبقى الأوروبيون قبل الألمان مدينين لميركل، فهي زعيمة الأمر الواقع وصاحبة القرارات الحاسمة التي أخرجت القارة سالمة من تهديدات متعددة ليست اقتصادية فقط، ففي الجانب الأمني أيضاً تتصدر ميركل الحلول دائماً، وهي أكثر الزعماء الأوروبيين تسجيلاً للنقاط في السياسة الخارجية ومجابهة التهديدات. هنا يستغل بوتين رهاب الكلاب لدى ميركل بسبب عضة قديمة، ويفلت كلبه المرعب لابرادور ليقترب منها، لكن ابنة هامبورغ التي تتقن اللغة الروسية عرفت كيف تتحكم في الأدرينالين في مواجهة الكلب وتتفاوض مع سيده من أجل أوروبا. ترى أن من واجب الأوروبيين الاستمرار في التواصل مع بوتين، وأن الضغط عليه أكثر من اللازم قد يدفع روسيا إلى فوضى سياسية واقتصادية، لكنها مع ذلك لم تتردد بفرض عقوبات اقتصادية على روسيا بسبب تدخلها في شرق أوكرانيا، واتبعت نهجاً نقدياً تجاه روسيا والصين بسبب قضايا حقوق الإنسان. Es ist ernst. Nehmen Sie es auch ernst. Seit der deutschen Einheit, nein, seit dem Zweiten Weltkrieg gab es keine Herausforderung an unser Land mehr, bei der es so sehr auf unser gemeinsames, solidarisches Handeln ankommt. Coronavirus outbreak is killing people. عام 2020 الذي جعل العالم يجثو على ركبتيه بسبب جائحة كورونا، حافظت فيه ميركل على هدوئها ورسمت خطة جعلت ألمانيا في المرتبة 12 في الجانب الصحي لمؤشر الازدهار، وحظيت بإشادة عالمية في الاستجابة للوباء في تقويم منظمة الصحة العالمية. وسعت حكومة ميركل طاقاتها لدعم المنظومة الصحية التي تمتلك أكبر عدد من أسرة العناية المشددة والأطباء على المستوى الأوروبي، وكان هذا أحد أسباب انخفاض نسبة الوفيات فيها بسبب الفيروس مطلع عام 2021 إلى مستوى 690 وفاة لكل مليون شخص بحسب بيانات جامعة جونز هوبكنز، في حين تضاعفت هذه الأعداد في بلدان أخرى. ظلت الستينية الألمانية تدهش الداخل والمحيط الأوروبي بوصفاتها الفعالة للخروج من عنق الأزمات، ويظهر تأثير هذا في صناديق الانتخاب واستطلاعات الرأي. فميركل هي أكثر نساء الأرض تأثيراً 13 مرة، والسيدة الأقوى في العالم 10 مرات وفق تصنيفات مجلة فوربس الأمريكية. لكن في المعركة السياسية مع التيارات الشعبوية واليمين المتطرف أنت عرضة للتهديد في كل منعطف. خاضت ميركل اختباراً إنسانياً عام 2015 بعد انفجار أكبر موجة لجوء منذ الحرب العالمية الثانية، وأصبحت في مواجهة خياري البراغماتية السياسية أو القيم الإنسانية التي طالما نظرت فيها. Was die Flüchtlinge anbelangt, die jetzt über Lampedusa auch nach Europa wollen, dazu möchte ich sagen, dass natürlich nicht alle Menschen, die in Tunesien jetzt nicht sein wollen, nach Europa. كانت هذه وجهة نظرها عام 2011 من اللجوء، لكن بعد 4 أعوام أصبحت أكثر تقبلاً، مع أن ذلك كلفها الكثير من رصيدها السياسي. Und ganz aktuell schockieren uns die Bilder von syrischen Flüchtlingen und die Berichte fliehender Jesiden und Christen im Irak. Ich sage ganz einfach, Deutschland ist ein starkes Land und das Motiv, in dem wir an diese Dinge herangehen, muss sein,
Wir haben so vieles geschafft, wir schaffen das. Wir schaffen das und wo uns etwas im Wege steht, muss es überwunden werden. قررت إنجيلا فتح الباب لمليون لاجئ نصفهم من سوريا، وحظي قرارها بترحيب أممي، ومنحتها مجلة تايم لقب شخصية العام والزعيم الفعلي للاتحاد الأوروبي. إلا أن المعارضة التي يتصدرها حزب البديل الشعبوي اليماني المتطرف حاصر المستشارة بالحملات المناهضة للهجرة والإسلام، لا سيما بعد اعتداءات جنسية نسبت إلى مهاجرين، وهو ما هز شعبية أنجيلا، فخسرت 1.5 مليون ناخب في انتخابات 2017 في أسوأ نتيجة لحزب الاتحاد الديمقراطي المسيحي منذ عام 1949. لم تنظر ميركل إلى ذلك على أنه انتكاسة وخيبة لسياستها بقدر ما هو رسالة إنذار بضرورة التغيير، فقررت ترك زعامة الحزب لأنجريد كرامب كارين باور، وأعلنت أنها لن تترشح في الانتخابات المقبلة لمنصب المستشارة. Jetzt ist es an der Zeit, ein neues Kapitel aufzuschlagen. Heute, in dieser Stunde, in diesem Moment bin ich von einem einzigen, alles überragenden Gefühl erfüllt, von dem Gefühl der Dankbarkeit. Herzlichen Dank. تطلق إنجيلا السياسة اليوم عائدة إلى ممارسة هواية الشعر الغنائي مع زوجها والشغف بالطبخ ومشاهدة مباريات كرة القدم في شقتها البسيطة وسط برلين. سترتاح من العمل 7 أيام في الأسبوع، وسيكون لها متسع من الوقت لزيارة محلات البقالة واختيار الحليب المفضل، وهي التي لم تبتعد يوما عن محيطها الاجتماعي، وشهد لها الخصوم والمؤيدون بأنها القائد الأفضل لألمانيا.